في حوار كبير جريشة الحكم الدولي المصري في ثاني مباراة هذا الموسم في بطولة الدوري التونسي بعد مباراة النادي البنزرتي والترجي 23 يناير 2019. تتنفذ الكرة الثانية الثابتة للصفاقسي لكن فاشلة مرة أخرى ويتحصل على الثالثة. يتحصل اندفاع كان قوي من أيمن بن محمد على الصورة الوطني الجديد الفرنسي على جيرس. كرة ثابتة أخرى هذه المرة على يسار الحارس الرامي الجريدي. نسق متقطع في بداية هذا الحوار وهذا الكلاسيكو 126 في تاريخ المواجهات بين الفريقين. رامي جريدي يعرف خطورة كل لاعب من السي اس اس. حسام دقدوق يلعب الكرة كانت تكون مباغتة للحارس الرامي الكريم بن عمر. ترجع الكرة مرة أخرى من فرانك كام. اللمسة لحمد الهوني اللي بينطلق من جهة اليسار. فنيات مهارات يحاول المرور التوزيع والكرة الأولى خطيرة من طه ياسين الخنيسي. طه قال ياسين العقد بدوره للتشكيلة الأساسية مكان هيثم الجويني. أفضل هداف إلى حد الآن طه ياسين الخنيسي في البطولة 9 أهداف. الثاني مهاجم النادي الافريقي ياسين الشماخي 6 والثالث انيس البدري من الترجي 5 مع فراس شوال. مهاجم السي اس اس 5. منتخب نسور قرطاج المنتخب التونسي مباراة المنتخب الانجليزي ومنتخب بنما 6-1 للانجليز. 80 مباراة دولية بالنسبة لجهاد قريشة. كرة ملعوبة جهة اليمين محمد بن علي على مستوى التوزيع والكرة السهلة للرامي الجريدي فوق عرضية الميدان في الفريقين على مستوى التوارجي في البطولة مع خالد بن يحيى آنذاك بهدفين مقابل 0. ثنائية أيمن الحرزي وفراس شوات. كرة طويلة وأيمن دحمان يرتقي أعلى من الجميع ياخذ كورته الحارس دحمان لحدان. منظومة تكتيكية رائعة من المدرب رود كرال المدرب الهولندي. مرة أخرى ترجع الكرة حمدو يحاول يصوب من بعيد. كرة تعود إلى أيمن بن محمد المتابعة من سيمانيد يرفع الكرة على مستوى نقطة ضربة الجزاء. المحاولة سعد بكير يصوب كرة دفاع السي اس اس. حاضر صامد صلابة وشراسة كبيرة لاعبية السي اس اس. المساحات ضيقة والكرة ملعوبة من يوسف البليلي إلى حمد الهوني. هوني بليلي ال1 2 3 لمسة لبن محمد والتوزيع ودقدوق حاضر لإبعاد الخطورة عن دفاعات السي اس اس. تعود مرة أخرى كرة وفير بلاي كبير. ننتظر الفرص السانحة بلمسة من سعد بقير. كرة للترجي الخطورة والمتابعة. بقير يتيح والمخالفة من جهاد قريشة. المخالفة الترجية حوار مع نسيم هنيد المدافع الدولي الأولمبي. كذلك هي مباراة الأسماء الدولية 12 لاعب من الفريقين بين المنتخبين الأول والأولمبي. الحوار مع أيمن محمود مدافع الملعب الجيبسي المنتدب من الترجي في الصيف الماضية. أيمن محمود يسعد للزيادة العددية في مناطق النادي الصفاقسي. كرة مرفوعة على القائم الثاني والخطورة في هذه الكرة. تمر المباراة لعبها ضد النجم المتلوي يوم الخميس الماضي لحساب الجولة 16. علي غرام في الأصل ابن المدرسة الكروية العريقة عاصمة الجنوب وعلى تخلي تاريخ السي اس اس الكبير كأصغر لاعب يشارك في البطولة المحترفة. وهذه كرة صفاقسية ملعوبة من جهة اليمين مرفوعة. كرة الراس الرأسية خطيرة. الكونتراتاك سريع كان من النادي الرياضي الصفاقسي والمحاولة من حمزة الجلاسي بعد كرة كانت مرفوعة من على المرزوقي. رفعة مليمترية. حمزة الجلاسي في وضعية راس حربة لكن ما عندوش الصنعة متاع مهاجم قناص للأهداف. يحط كرة بالراس بعيدة على رامي ياخذ هذه الكرة يعطي باس لمسات قصيرة خطيرة على دفاع السي اس اس. ملعوبة هذه الكرة يسجل بالقدم يسجل بالصدر يسجل. هو واقف يمركي على الارض يسجل يمشي يسجل يجري يسجل. انه طه ياسين الخنيسي. هذا فاتح سجل تهديفي لا تحاول مراقبته فمن راقبه مات هما.
الخنيسي، بهدة كبيرة في دفاع السي اس اس، لمسة كانت من سعد بقير البلايلي مرفوعة، طه ياسين الخنيسي يعاود يلعب كرة مع بقير عايدة بنيران صديقة من نسيم هنيد، وحده طليق دون رقابة الخنيسي في المنطقة ما يرحمش، يسجل في القائمة الأول 1-0 للترجي. طه ياسين الخنيسي 10 الأهداف لطه قال لابن الترجي الرياضي الجرجيسي في المنطقة مولود في 5 متر و50 تم إنجاب هذا الولد، هذا الشاب، هذا المهاجم طه ياسين الخنيسي. 55 هدف في البطولة. كرة القدم التونسية ترجع مرة أخرى، كرة جديدة ترجية من يوسف البلايلي، تبادل الأدوار مع حمد اللاهوني، البلايلي على مستوى التمهيد، جول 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 جول، الله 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 يا بقير، الله الله يا سعد يا بقير، وزير السعادة يطيل أعمار جمهور الترجي بالأهداف التي يسجلها تاريخيا في نهائيات العرب أو نهائيات إفريقيا. كل مباراة جرعة زائدة للسعادة لجماهير الترجي. سعد بقير يا كبير، كرة ممتازة رائعة كما جات لمسة فنية من سعد بقير مباشرة في مرمى الحارس أيمن دحمان. أي سيناريو، أي إضافة لبقير، اللعب تقريبا الضمير المستتر في الترجي الرياضي التونسي، اللاعب الذي يحقق الإضافة عندما يكون أساسي، عندما يكون احتياط. أمامه لليسار حسام دقدوق، كرة وهجمة إصفاقسية، المحاولة للكحلة والبيضة، يرفع الكرة خطيرة كانت على دفاع الترجي، الركنية أمام فراس شواد، تدخل دفاع الترجي أيمن محمود على ما أعتقد هو اللاعب اللي منع الترجي، خرج الكرة للركنية، أنقذ فريق باب سويقة من كرة هدف تضليل الفارق. دقدوق في الركنية، جمهور الترجي عرف ان الترجي قاعد يمر بفترات صعبة في بداية هذا الشوط الثاني، يقوي في نسق التشجيعات، وهذه كرة أخرى وجول جول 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 جول، يشعلها على علاء الدين المرزوقي، علاء الدين، والهدف السحري الجديد في مرمى الترجي. المرزوقي يسجل، يذلل الفارق، يعيد السي اس اس في المباراة. شوف المرزوقي يعني بذكاء في ذر المدافعين، اللمسة كانت ممتازة مرفوعة بالراس، والمرزوقي بصنعة الهداف، المرزوقي الذي لا تنتظر منه يعني أي شيء، يفعل كل شيء، هذا هو الحاسم علاء الدين المرزوقي بمصباحه السحري في مرمى المنافسين، يتمكن من إعادة المباراة بنكهة جديدة بهدفين مقابل 1، أوراق جديدة إلى حدود الدقيقة 56. الكابيتان علاء الدين المرزوقي يسجل هذا الموسم 3 أهدافه في ترتيب الهدافين. هذه الكرة يكسر عملية التسلل، الرمية الجديد، الخروج نتاعو كان متأخر، من أعطى الباس؟ شكون أعطى الأسيست؟ محمد علي منصر. كوتشينغ المدرب رود كرال، حيوية أكثر لوسط الميدان، أكيد نقص الخبرة والتجربة عند علي غرام، لاعب 17 سنة يشارك لأول مرة في كلاسيكو، ثاني مباراة في بطولة الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم، وكرال يعدل 2-1. معين الشعباني 2019، كل ما كان النادي الصفاقسي في أحسن حالاته البطولة دائما تكون مميزة مشوقة. وهذه كرة ملعوبة وقريشة، ماذا يعلن؟ بينالتي، ضربة جزاء، يا له من سيناريو، يا له من حوار، يا لها من مباراة. الله على هذه العودة، الله على ضربة جزاء على منعرج آخر في المباراة. جهاد قريشة، بينالتي للنادي الرياضي الصفاقسي. أي سيناريو، أي سيناريو، أي معطى في المباراة في 67 دقيقة لعب. هذه العملية، هذه الكرة، عاودها لي يا مخرج، عاودها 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 عاودها. خلينا نشوف الاحتكاك، الالتحام موجود أو غير موجود بين أيمن محمود وفراس شواد. بينالتي
ونسيم هنيد هو النمبر 1 في تنفيذ ضربات الجزاء في السي اس اس بعد إصابة حمزة المثلوثي. نسيم هنيد في تنفيذ ركلة الجزاء أمامه معز بن شريفية. هذه اللقطة، هذه الكرة، هذه العملية صعيبة والله صعيبة. هذه من هنا أوضح، نشوف فما هو حط يده على كتفه لكن صعيب، صعبة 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 صعيبة صعيبة ولا أستطيع الحكم عليها للأمانة. كان جات واضحة نقول راي واضح. ترجع الكرة ويرجع التنفيذ لنسيم هنيد في بينالتي في توقيت 68 دقيقة لعب. هنيد مع معز بن شريفية، هنيد معز بن شريفية، نسيم يصدها. روعة روعة روعة. معز يا وحش، معز يا غول، معز يا بطل، معز بن شريفية على مرتين. لا يصنع هذا إلا حارس كبير من طينة معز بن شريفية. نسيم هنيد في مناسبة أولى، بن شريفية الأولى وبن شريفية الثانية قدام شواد. وشوف شكون ضيع الكرة الثالثة. هنيد كرة بن شريفية، شواد بن شريفية، معز مرة أخرى. أي تصدي، هذا تصدي الموسم، هذا تصدي البطولة، هذا تصدي عودة الكبير معز بن شريفية. كان على البنك، خرج جرامي، دخل معز، رب ضارة نافعة.